السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة هيكس سبور لآخر أخبار المنتخب المغربي. قبل البداية اشترك في القناة واترك إعجاب لنستمر إن شاء الله بتقديم المزيد، ولتتوصل أنت الآخر بجديدنا دوما أول بأول. لن نطيل عليكم، هيا بنا إلى تفاصيل هذا الفيديو. كشف إبراهيم دياز نجم ريال مدريد أنه سيحاول أن يشارك في كل ما يمكنه المشاركة فيه قبل خوض منتخب المغرب لأولمبياد باريس، وذلك بعد أول مباراة خاضها بألوان قميص المنتخب المغربي يوم الجمعة. وقرر إبراهيم دياز صاحب 24 عام الذي يحمل جنسية إسبانيا تمثيل المنتخب المغربي بدلا من لاروخا بسبب تجاهله من قبل الجامعة الإسبانية والمنتخب هناك. وتحدث اللاعب الذي خاض 87 دقيقة من المباراة الودية التي فاز بها المنتخب المغربي على ضيفه أنغولا بهدف دون رد على ملعب أكادير الكبير عن إمكانية المشاركة في أولمبياد باريس مع المنتخب. وقال لصحيفة ماركا الإسبانية: سأحاول أن أشارك في كل ما يمكنني المشاركة فيه، في كل ما يسمح لي بالمشاركة فيه. وفي نهاية الأمر أنا لاعب ريال مدريد وأريد أن أقدم الأفضل لفريقي وللمنتخب. أي شيء يمكنني تقديمه على أرضية الملعب سأكون سعيدا بالقيام به. ويستعد المنتخب المغربي تحت 23 عام للمشاركة في أولمبياد باريس بين 26 يوليوز وال11 غشت، حيث يلعب في المجموعة الثانية إلى جانب الأرجنتين وأوكرانيا ومنتخب آسيوي يحدد في نهائيات كأس آسيا التي تنطلق في 15 أبريل حتى 3 ماي. يسمح النظام الأولمبي لكل منتخب باستدعاء 3 لاعبين من فوق 23 سنة باللائحة، ولا ينوي ريال مدريد الاستغناء عن لاعب من أجل الأولمبياد، لكن حالة إبراهيم دياز قد تختلف كونه لن يشارك في أي مسابقة دولية مثل كأس أوروبا 2024 أو كوبا أمريكا، الأمر الذي قد يمنحه استثناء. وقال وليد الركراكي مدرب المنتخب المغربي الأول: سندعم مدرب المنتخب الأولمبي طارق سكيتيوي في حال اختار إبراهيم دياز أو لاعب آخر مثل أشرف حكيمي تمثيل المنتخب الأولمبي. الأمر يعتمد أيضا على النادي لأن المباريات لا تلعب في النافذة الدولية، لكن في حال أراد المدرب وسمح له ريال مدريد سنكون سعداء لرؤيته بالمنتخب الأولمبي. أوضح مدافع نادي ويست هام الإنجليزي ومنتخب المغرب نايف أكرد أن اللاعبين يثقون كثيرا بقدرات المدرب وليد الركراكي وإمكانياته لقيادة المنتخب لتحقيق مزيد من النتائج الإيجابية في الفترة المقبلة، مشددا على أن جميع زملائه داخل المنتخب المغربي سعداء بمواصلة العمل معه ويسعون لتصحيح المسار بعد الإخفاق الأخير في نهائيات بطولة كأس إفريقيا التي أقيمت بساحل العاج. وتحدث أكرد في تصريح لأحد المواقع: كلاعبين نثق كثيرا بالمدرب وليد الركراكي وقدرته على تحقيق نتائج إيجابية مع الجيل الحالي من اللاعبين، ونريد رفقته أن نصحح المسار بعد الإخفاق الأخير في نهائيات بطولة كأس إفريقيا في ساحل العاج. وعليها أرى أن جميع زملائي متحمسون كي تكون الفترة القادمة في صالحنا. سعيد بالانتصار الأخير الذي حققناه على حساب منتخب أنغولا، أكيد أنه جاء في وقت مناسب من أجل رفع معنوية اللاعبين وجعلهم يعملون بهدوء وتركيز تحضيرا للمرحلة المقبلة التي ستكون صعبة، إذ نعرف أن عدد من المنتخبات في أفريقيا يريدون الفوز علينا. وأضاف نايف أكرد: داخل المنتخب المغربي نحن نعمل على مشروع بأهداف واضحة، نريد أن نضمن التأهل لبطولة كأس العالم 2026، وقبل ذلك لن يكون أمامنا من خيار سوى التتويج بلقب بطولة إفريقيا 2025 التي تلعب بالمغرب. نملك جيلا رائعا من اللاعبين، والآن بانضمام إبراهيم دياز ووجود لاعبون يمارسون في أندية أوروبية كبيرة بإمكاننا أن نسعد الجماهير المغربية التي تنتظر منا الشيء الكثير في الأشهر القادمة.
جميع اللاعبين الحاليين داخل المنتخب المغربي يعرفون أنهم لم يكونوا عند حسن ظن الجماهير المغربية في بطولة كأس إفريقيا الأخيرة في ساحل العاج. الجميع يبحث عن فرصة للتصالح مع الأنصار. أكيد أن الفوز الأخير ضد منتخب أنغولا الذي كان متألق في الكان الأخيرة سيحفزنا أيضا من أجل انتصار جديد في المباراة الودية الثانية ضد موريتانيا على نفس الملعب الثلاثاء القادم. قال أشرف حكيمي لاعب المنتخب المغربي إنه مع عدد من زملائه القدامى داخل الأسود مطالبون بدور مهم، وهو تمهيد دخول الأجواء للوافدين الجدد بانسيابية ومساعدتهم في فرض أنفسهم بالشكل اللائق. فاز المنتخب على ضيفه منتخب أنغولا ب1-0 على ملعب أكادير الكبير في المباراة الودية التي جمعتهما في إطار استعدادات للمنافسات الدولية المقبلة. تابع حكيمي في تصريح لموقع الكرة: الانتصار وإن ظهر للبعض صعبا إلا أنه في غاية الأهمية، وأهميته تكمن في كونه أتى بعد إخفاق الكان والشك الذي تسرب للبعض، وأي نتيجة سلبية إضافية معناها استمرار نفس الشكوك. استحوذنا وسيطرنا وانتصرنا، وهذا هو الأهم. المنتخب المغربي يمر من فترة انتقالية مهمة بقدوم لاعبين جدد، ودورنا كلاعبين قدامى هو مساعدتهم على الدخول في الأجواء بشكل صحيح. لدينا مجموعة قوية ومتحدة، والعناصر الجديدة ستقدم لنا الإضافة المرجوة كي نسعد الأنصار. أكد إلياس بن الصغير لاعب موناكو الفرنسي أنه لم يكن في حاجة لكثير من الوقت ليبرز للجماهير المنتخب المغربي جاهزيته وقدرته على تقديم الأفضل. فرض إلياس بن الصغير نفسه نجما في الودية ضد أنغولا مع إبراهيم دياز كذلك في أول ظهور له مع الأسود. وقال بن الصغير: لم أكن بحاجة لكثير من الوقت كي أظهر قدراتي وجاهزيتي، لأن الدعم كان خياليا من أول لحظة حللت فيها بالمغرب. أجواء المعسكر ودعم اللاعبين ثم الحماس الذي كان في المدرجات، وحين تجتمع هذه الظروف فهذا يساعد على تقديم أفضل ما لديك. انتصار أمام أنغولا ب1-0 كان ضروريا وحتميا. هذا المنتخب يملك جودة العناصر تلعب على أعلى مستوى في الفرق العالمية، لذلك أنا متفائل أن هذا الجيل إن شاء الله سيحقق لجماهير المغرب ما تحلم به، وهو اللقب الإفريقي. ومع مزيد من المعسكرات والوديات سيتضاعف التناغم بين الخطوط، وسنتطور أكثر لتقديم مردود إيجابي ونتائج تلبي الطموحات. وكان بن صغير قد حظي بدوره في ودية المنتخب المغربي ضد أنغولا باستقبال كبير من الجماهير في مدرجات ملعب أدرار بأكادير.